أنا اسمي فريدة وعندي 24 سنة، واتولدت في أسرة على قد حالها. كنا ساكنين في حي شعبي وعادي، يعني حارة كده زي ما بيقولوا. عشت حياة عادية جدا. كنت بدرس بس ما كنتش مركزة في دراستي أصلا. أنا من صغري وأنا شايفة إن أمي ربة منزل، فأنا كمان كنت عايزة أكون ربة منزل زيها، ودي كانت أقصى طموحاتي، خصوصا يعني عشان إحنا كنا فقراء وناس عاديين وعلى قد حالنا. لكن البنات اللي كانوا في المدرسة حواليا كانوا على طول لابسين ومتشيكين وبيتفشخروا بالكلام ده، وانا طبعا ما كانش ينفع ابقى زيهم خالص. فانا بصراحة ما كانش لي في الدراسة قوي، فقررت ان انا ادرس لحد الاعدادية وبس. وبعد كده فضلت قاعدة في البيت اتعلم شغل البيت، واتعلم ازاي امسح واغسل واطبخ وكل الكلام ده لحد ما بقى عندي 17 سنة. وكنتش بخرج من البيت خالص، كنت كائن بيتوتي جدا. لحد ما في يوم كده كانت صاحبتي عندي وكانت بتزورني وقالت لي: هو انت هتفضلي قاعدة كده قافلة على نفسك لحد امتى؟ هو انت فاكرة انك لما تفضلي في البيت كده على طول هتتجوزي؟ لا يا حبيبتي، انت لازم تتعلمي ازاي تصطادي عريس. انت عارفة يعني ايه تصطادي عريس؟ يعني لازم تخرجي وتلفي عشان تتشافي. اوعي تفتكري ان قعدتك في البيت دي هي اللي هتخليكي تتجوزي. قلت لها: فعلا تصدقي يا بنت عندك حق. وفعلا بدأت اخرج مع صاحبتي، وبعد ما خرجت معاها كذا مرة اتعرفت على حبيب القلب، وهو كان شاب حلو جدا، طويل وعريض وزي القمر، وكان ساكن في حتة مش بعيدة قوي عننا. هو شافني مرتين وكان محرج يجي يكلمني، وبعدين جه يتكلم معايا، وبصراحة عجبني جدا شكلا وموضوعا. كان دايما شكله حلو ولبسه نضيف. ومع الوقت انا وهو بقينا نتكلم مع بعض كتير، وحبينا بعض قوي، وبقينا في علاقة حب جميلة. انا كنت فرحانة جدا بالعلاقة دي، خصوصا انها كانت اول مرة اخش جو الحب والغرام ده. وهو كمان كان معرفني ان دي اول مرة يحب فيها، واول مرة يدخل في علاقة مع بنت. وانا وهو قررنا اننا نتعرف فترة، وبعد كده نقرا فاتحة ونتخطب ونتجوز. بس بصراحة من كتر ما حبيته حتى موضوع الجواز ده نسيته، ما كنتش بجيب له سيرته خالص. بقت اهم حاجة عندي اشوفه واخرج معاه وخلاص. ومع الوقت العلاقة بينا اتطورت، والخروج بقى يتطور لحاجات تانية. ورحت معاه شقة صاحبه اللي كان على طول بيسيبها له فاضية، وبقى يحصل ما بيننا كل حاجة زي المتجوزين بالظبط. وكنت عارفة ان هو مستحيل يتخلى عني. كنت دايما بقول استحالة يجي يوم اللي يسيبني فيه. وفضلنا كده لحد ما بدأ يزهق مني، وبقى يحاول يهرب مني كتير، وكل ما اتصل بيه يتهرب وما يردش. ولما كان بيرد وأقول له كنت فين امبارح يقول لي مالكيش دعوة. بقى دايما يفتح المشاكل على أتفه الأسباب. فقلت لأ، ما بدهاش بقى، لازم اتكلم معاه في موضوع الجواز ده قبل ما يفوت الأوان. وفعلا جبت له سيرة الجواز وقلت له: هو انت يا ابن الناس هتتجوزني امتى؟ ما ينفعش نفضل كده، احنا بقالنا كتير والمفروض خلاص نتجوز. رد عليا وقال لي: مين قالك ان هينفع اتجوز واحدة زيك؟ وانت فاكرة اني هتجوزك بعد ما سلمتيني نفسك؟ وحي يا حلوة العبي بعيد. طبعا اتصدمت من كلامه، مكنتش متوقعة ابدا يعمل فيا كده. اتصدمت واترعبت ودخلت في اكتئاب. حتى صاحبتي كانت عارفة اني ماشية معاه وبس، ما تعرفش اني سلمت له نفسي. واللي كانوا يعرفوني كلهم كانوا فاكرين انها علاقة حب وبس، محدش كان يعرف اللي حصل. وكنت مش عارفة اعمل ايه، بس كنت بقول يمكن مع الوقت يتغير ويرجع ويوافق اننا نتجوز. لكن فجأة اختفى، ولما كنت بسأل عليه كانوا بيقولولي انه سافر يشتغل في محافظة تانية. فضلت قاعدة مكتئبة فترة، مش عارفة اعمل ايه ولا اتصرف ازاي، لحد ما عرفت ان اخوه راجع يعيش في المنطقة بتاعتهم. وهو كان عنده اخ اكبر منه ب7 سنين، وكان دايما بيحكي لي عنه. بيقول لي انه من صغره بيعشق حاجة اسمها الفلاحة، وكان بيشتغل في الأراضي. رغم اننا كنا عايشين في مدينة صغيرة، بس هو كان دايما بيحب يشتغل في المزارع بعيد عن المدينة. كان بيشتغل باليومية، واليومية دي كانت حلوة جدا، وكان بيحوش منها فلوس عشان يتجوز. ولما عرفت انه راجع يستقر في البلد خطرت في بالي فكرة جامدة. قلت لازم اوقعه في حبي واخليه يتجوزني. طالما اخوه مش عايزني يبقى خلاص لازم اخليه هو يحبني ويتجوزني. وفعلا بدأت أظهر قدامه كتير، كل ما اعرف انه في مكان اعدي وابتسم له. هو كان شخص انطوائي ومالوش في البنات، بس انا عرفت ازاي اخليه يتعلق بيا بطريقتي وباسلوبي. لحد ما طلب رقمي وبدأنا نتكلم، وهو حبني جدا. وعدت على علاقتنا شهرين وقرر يتجوزني، وانا كنت مصرة على الجواز بسرعة عشان كنت خايفة اخوه يرجع من السفر ويعرف كل حاجة.
قلت في نفسي لما يرجع واحنا متجوزين خلاص ساعتها مش هيعرف يعمل حاجة، ولو قال لي حاجة يبقى اسمي كنت واحدة متجوزة واتطلقت وخلاص. وفعلا اللي عايزاه حصل، جه وتقدمني واتفقنا على كل حاجة وحددنا ميعاد الجواز. ويوم الفرح اخوه اللي كنت بحبه جه بسرعة عشان يحضر الفرح، وطبعا ما كانش يعرف اني العروسة، بس اول ما شافني عرفني واتصدف، وقف مش مصدق بس ما اتكلمش ولا قال حاجة. وانا ما كنتش عارفة ليه سكت، بس قلت خلاص هو اللي عايز كده، مش هو اللي ضحك عليا وسابني. خلاص كده انا انتقمت منه. كنت مبسوطة جدا اني اخدت حقي وعدى الفرح على خير والحمد لله. عشت مع جوزي في نفس بيت حماتي، وكان عند بيت عيلة دورين، تحت حماتي وفوقنا احنا، وفوق السطح في أوضة صغيرة كان ساكن فيها أخو جوزي اللي هو حبيبي الأول. وقت الدخلة عدت الليلة من غير ما ياخد باله، وعملت شوية حركات وتلاعب، والدخلة عدت على خير في الأول. حبيت حياتي مع جوزي، كانت كويسة وكان محترمني جدا وبيقدرني، بس أنا من جوايا ما كنتش بحبه زي ما كنت بحب أخوه. قلت يمكن مع الوقت أحبه. وعدت الأيام وأخو جوزي كان لسه عايش معانا، وكنت بقابله كتير وبنسلم وبنتكلم عادي. وبعد فترة جوزي بدأ يسافر شغله تاني، يروح يومين أو أسبوع ويرجع يومين، وفضلنا كده. أهله كانوا كويسين جدا معايا، بس الوحيد اللي كان بيضايقني اللي هو أخو جوزي اللي كان أول حبيب ليا. بقى كل شوية يكلمني في أي فرصة ويقول لي معقولة تنتيني وتتجوزي أخويا؟ قلت له ما أنت اللي قلت لي ساعتها إنك مش عايزني. قال لي كنت متضايق ومخنوق، بس انتي صدقتي بسرعة واتجوزتي اخويا. قلت له خلاص اللي حصل حصل، عايز مني ايه دلوقتي؟ قال لي نفسي نرجع نعيش حبنا تاني. وانا بصراحة ما كنتش قادرة ارفض، اصل ده اول حب في حياتي وكنت لسه بحبه. ورجعنا نتكلم ونعيش نفس القصة القديمة، وحصل بينا تجاوزات تاني. بقيت متجوزة 2 في نفس البيت، كل ما الاقي فرصة البيت فاضي كنت بستغلها. وعدت الايام بالشكل ده لحد ما حملت وجبت أول ولد، وبعد كده التاني. وعلاقتي مع الاتنين كانت ماشية عادي، وجوزي عمره ما شك فيا، بس مع الوقت بقيت بهتم بأخي جوزي أكتر من جوزي، لدرجة لما كانوا بيتخانقوا كنت بدافع عن أخوه مش عن جوزي. كنت بعمل له كل حاجة بإيدي، أغسل له هدومه وأكويها وأروق أوضته، وما كنتش واخدة بالي إن ممكن حد يلاحظ، لحد ما ربنا أراد الستر يخلص. جوزي تعب فجأة، ولما راح يكشف الدكتور قال له إن عنده مرض شبه الإيدز وطلب تحاليل. ولما شافها قال له أنت متجوز؟ قال له أيوة. وقال له عندك أولاد؟ قال له أيوة عندي ولدين. فالدكتور اتصدم وقال له إزاي؟ أنت مولود عقيم، مستحيل تخلف، يعني حياتك الزوجية عادية بس الخلفة مستحيل. جوزي اتصدم وبدأ يفتكر كل الكلام اللي الناس كانت بتقوله، وبدأ يشك فيا. وبعد كام يوم قال لي تعالي نخرج لوحدنا خروجة حلوة، وجهزت نفسي وقال لي سيبي العيال عند امي. ركبنا الموتوسيكل وطلع بينا على مكان فاضي وقال لي انزلي. قلت له ايه ده؟ انت هتعترفي دلوقتي بكل اللي بينك وبين اخويا؟ يا هتعترفي يا مش هتمشي من هنا. خفت جدا وفضلت اعيط واترجاه. قلت له هقول لك بس ما تأذينيش. قال لي اتكلمي. فبدأت احكي ولبست اخوه القضية كلها. قلت له ان اخوه هو اللي ضحك عليا وهددني وابتزني. صدقني وبكيت وقال لي يلا نروح، وداني البيت وقفل عليا الباب، وطلع فوق عند اخوه اللي كان سكران. اتخانق معاه وقال له ازاي تعمل كده؟ العيال اللي تحت دول عيالك مش عيالي. اخوه انكر والمشكله كبرت ومسكوا بعض، وجوزي ضربه بالفازة على دماغه، فالتاني مسك السكينة وضربه في قلبه ومات في ساعتها. حماتي طلعت تصوت والدنيا اتقلبت، والناس اتلمت والشرطة جت وخدتنا كلنا. جوزي اتنقل المشرحة وانا واخو جوزي دخلنا الحبس. القضية كبرت جدا واتهموني اني محرضة، واتهموه بالقتل، واتحكم عليا ب15 سنة وهو بالمؤبد. حياتي كلها ضاعت بسبب لحظة ضعف. انا لسه في السجن، معرفش اي حاجة عن ولادي، وكل يوم بدعي ربنا يسامحني ويغفر لي. مش عارفة ربنا هيسامحني ولا لأ، ولا حتى ولادي لما يكبروا هيسامحوني ولا هيبروا مني. كل يوم بصلي وبدعي ربنا يرحمني، وبتمنى كل واحدة تسمع حكايتي تتعلم من غلطتي، ومفيش ست تخون جوزها مهما حصل. دي كانت حكايتي. صاحبة القصة مستنية رأيكم، ياريت تكتبوا رأيكم في التعليقات، وتعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة.